يلا مساعد. معاذ والله كنت اكل لوحدي. अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, ये है हदीक़ा अमीर सलमान फिल बजादिया। अभी हम बजादिया में हैं और ये देखो हमने प्रोग्राम बनाया है और आप भी हमारे साथ ये प्रोग्राम देखो। इंशाल्लाह हमारा प्रोग्राम आपको भी मज़ा देगा। هو الجعروس ده بقى. الجعروس ده بقى كنا بنشيله. بيعملوا سلخ ويودوه الغد. لا. بيعملوه الأول يجيبوا بيض ويحموا بيه يعملوا بيه خبز ويعملوا بيه رز ووش جميل كده. القديمة بتاع المكة ولا أبو علي. يا عم لا خلاص جرب شوية. تعجلك من النص. لا. يوتيوبر كبير وبيصور حلو. حلو في الجرافيك جدا. لا بعيد بقى عن التصوير. بعيد عن التصوير. هذا بعد رجعت بالسياح. انا رايحه هاي اخوات العب اليوم يا ويح عايز يأجر من معاه. ما اجى من فلوس. انا اجى من فلوس. اذا كان هذه 53 ريال ولا 60 ريال خليها معاك هناك هتنفعك. كانت ما تلعبش. بس يعني انا بعرف تيجي المشكلة دخان. أنا أقول دخان مشكلة. يعني الشعب مستمر كفر. كاري كده؟ شو هناك؟ يلا سنابة. لا هذا كم حبة؟ خلاص ناكل يابا. سهل لك درجة خلاص.
حتة لحمة يا بابا. هات حتة لحمة. هات حتة لحمة. عايزة. نعم. ايه. أكبر أكبر. اخ ابو سعد يا الله يرضى عليك. يا بابا عايز المشاوي. ما هو احنا بنعملها هات حتة. طب لما نجهز هات واحد. أنا عايز. لا انا مش عايز العب فيها كده، انا بشوفها طويله قداش. بس مش عايز اقصرها. مش النار اللي انت بتشويه. لا بص بتطلع على النار اللي بيطير مش عليا. شرار. لا مش الشرار. شرار. هذا الحين جاهز. ايوه سوي الصورة يا سعد. سوي فيديو. لا عشان بس بطل. خذي علي خذي علي. طب انا عاوز اتصور بيك. عاوز تصور يا عاد. ايوه يا بايا اهو. الله فوق. صور فيه. ايه شايفك شايف فوق.
يمسح من ورا. صادر عفرين وزي وراه. تحتي. Azan, tersinho, tersi, suprema, معاذ والله أقدر أكل وقتي. سعد أنا كنا بنقعد في الحتة الساعة 6 تلم علي. بس الراجل بيصور. بسم الله. bien. انت موجود مين؟ انا عم
وردنا ولا شبه دنا ورش ना वो उसमें जरा 30 पे सांगा 30 लेते और का वो बजाएंगी इग्नोर स्पीड के पे जाएगा أنا قالين نراولو قالين نراولو يلا تعالى تعالى
Apa sih silakan sini sekarang. يا نور! ايه تحط الشيك